واكشن. اكشن. مرحبا يا بنات، انا اسمي ارام، صفي الحضانة، واليوم هسه بعمل لك الفعالية للأعداد. هايها وين الأعداد؟ تعرفوش وينها؟ أنا قلت هيا في صغيرة نوني، تعرفوش وينها؟ لا تعرفوش وينها؟ أنا بعرف وينها، أنا شاطر. أخرى واحدة وينها؟ تعرفوش وينها؟ أنا بقول لكم. أيوه هاي تعرفي وينها؟ لا خطأ. وهاي تعرفوش وينها؟ أنا بعرفها. أيوة هيك ظبطهم شوي شوي. يلا يلا أعداد وجمع عن أعداد. واحد.